السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المهم، ان شاء الله اليوم غادي نبداو واحد ال cours جديد اللي هو AI بالدارجة. اولا بعدا ن présenter لكم راسي، الناس اللي ما كيعرفونيش. المهم، سميتي وائل العميري، étudiant ingénieur en logiciel systèmes intelligents à la faculté des sciences techniques Tanger. المهم، هادي هي اخر عام عندي صراحة. المهم، غنتخرج في 2025. المهم، بالنسبة لي انا ال domaine ديالي صراحة بالنسبة للقرايه ماشي 100% AI، mais انا صراحة من الناس اللي بصح كيبغيو AI، كيقلبوا بزاف. حاليا مركز على ال edge AI، ديال كيفاش نقدروا رانيو les modèles ديالنا direct في التليفونات ديالنا، في les microcontrôleurs، في حاجات اللي صغارين بزاف. و déjà كنت خديت انا وال team ديالي ديبول premier prix بالنسبة لواحد الهاكاثون كان national في l'ENSIT محمديه. خدمت على بزاف ديال les projets بالنسبة ل AI ك freelancer، وحاليا عندي واحد الفكرة ديال انني ن présenter واحد ال cours ديال AI بالدارجه، حيت الناس اللي دايرين بيا كيشوفوا باللي المهم فاهمين الامور زعما، وطريقه تبسيط الامور تقدر الصراحة تصلح لبزاف الناس اللي ما عندهم حتى شي علاقة بال AI، وحتى اللي عندهم علاقة بال AI في بعض المفاهيم اللي عندهم complexes. حيت غنبدا صراحة شوية بشويه، غنقسم هادشي باش يكون ملائم لكلشي، ويتحط في واحد ال plateforme web اللي يكون فيها حتى des quiz باش الناس يعني تستوعب داكشي، وان شاء الله غيكون كلشي for free. اذا بالنسبة للفكرة ديال AI بالدارجة وشنو غادي يكون فيها، اولا انا ال target ديالي ماشي هما الناس اللي experts في AI، فاهمين AI وكلشي، mais ال target ديالي هو اي شخص باغي يقرا ال AI. مثلا واحد التلميذ مثلا كيقرا في الثانوي، في الاولى باك، الثانية باك، بغى يعرف شنو هو ال AI، بغى يدخل لعالم ال AI. واحد السيد اللي avancé، مع الوقت غادي نبداو avancer، نبداو implémenter. بالنسبة لل requirements ديال هذا ال cours هذا، ما كنظنش انه كاين شي requirement. غادي نحاول expliquer بعدا ال idea، ندخلوا لل maths شوية بشويه. احسن اصلا، يعني كيعجبني صراحة ال maths بزاف، هو اللي خلاني انه يعجبني ال machine learning بزاف. mais نحاول نبسط الامور، حيت machine learning واخا هو مبني كامل على ال maths، mais مبني على افكار قبل ما يكون مبني على ال maths. ال maths ما هو الا واحد l'implémentation، نقدروا نقولوا logique، وكاينه l'implémentation ديال الكود اللي اغلب الناس كيديروها، que ce soit Python، ب Julia ولا ب R، ولا كاين اللي كيديرها حتى ب Rust حاليا حسب performance. mais حنا ان شاء الله غادي ندوي على Python. واش Python خصك تكون عارفها؟ غادي نقول لك لا، حيت في هذا ال cours ديالنا مع الوقت غادي نديرو حتى واحد ال part اللي غادي نبداو فيها Python à zéro، غادي نحاول نشرح لك كلشي، وان شاء الله غادي تفهم كلشي شوية بشويه. يعني شنو الحاجات اللي محتاجهم في هذا ال cours هذا؟ محتاج انك ت focuser معنا وتدعمنا ان شاء الله، يعني بانك ت partager هاد ال content هذا اللي هو for free وت focuser. هادشي اللي محتاج. المهم، شكرا لكم بزاف، نشوفكم في الفيديو الجاي اللي غادي نبداو فيه وغنشوفوا شنو هو ال AI.